سافرتي الأربيل وكسرتي الدنيا هناك. كل يعني النوادي الليليه صارت تطلبك وقامت تنتشر فيديوهات قامت الناس تجي من المحافظات، قاموا الناس بالفعل يجوك من المحافظات. السكيورتي قام يطرد بالعالم، ماكو مكان. وراها بليله وضحاها رجعتي لبغداد، شنو اللي صار لك بأربيل؟ زين انت منين جبت هاي المعلومه اني رجعت لبغداد؟ اني عندي يجوز انا رجعت من وحدي مثلا. لا مو من وحدك. لا من وحدي. شنو صار ساري لا تسوي لنا مشاكل. قولي الصراحه تيسير، اللي صار وياك موضوع كبير يعني. كلش. احكي لي. العقد مالتي شهر 10 ايام، وتعرضت لمحاولة اغتيال الساعة 2 ضبط من الليل. شلون؟ طبت علي قوة بحجة هي قوات أمنية. طلعت هي مافيا لابسة ملابس مال بالتعاون مع ضباط 2. أوجه هذا الكلام الكاك مسعود البارزاني، شرفان البارزاني، اللي هم يعني أربيل هي مدينة الحرية والثقافة والفن والانفتاح النظام صارم يعني. وين اجوك؟ يطبق على الكل. يعني فنانة معروفة جاية منكم أمانة. زين أبو الأوتيل شلون يسلم أمانة؟ شلون ينطيني؟ انت اجوك للفندق يعني؟ ناس لابسين ضباط. دا ألبس شو اسمه قبل النمرة مالتي وشوف والمكان اللي اشتغل بيه زين اوكي. ليش شمعوه؟ ليش شمعوه؟ شنو قالوا ملابسي ليش ما انطوني اياها؟ شنو قالوا لك؟ قال لي والله احنا جايين امور تطلع من اربيل. هم ما يحجون بالمذكر مو بالمؤنث. اكو بيهم لا اللغه العربيه مالتهم زينه. قلت له طبعا انا يعني كنت اداوم بهذا المسلك تعرف قلت له وين الامر؟ الامر مال القاء القبض. مو القاء القبض، مال خروجي من اربيل. تسفير. نعم. وبالسبب قلت له اريد السبب. اني من شغلي الغرفتي معقده من زمان ما اختلط. هذا الحكي ما اعرف منين شو اسمه. تغني بالمرديان وتيس اصلا انا المرديان شادين معي. ما قالوا لك ليش يريدون يطلعوك من ما بحياتي لا مغنيه بالمرديان ولا فندق بغداد ولا عندي صديقه، وهذا اللي يقول انا شفتها وهاي يعني الناس ماكو حظ وبخت. قالوا لك نرجع لموضوع اربيل. نعم. اقول له انطيني الامر مال خروجي من اربيل. وشنو الاسباب؟ يقول لي اسكت لك لا اضربك بوكس. فجاوبت انا قلت له انتم 24 واحد تقريبا على مره وفنانه معروفه، ليش من تجي الموديل مالتكم مثلا جيهان كم مره صار عندها لقاء نستقبلها بطياره نعطيها اجور ارقى فندق ونقولها بغداد هي بيتك الثاني. هي مو كرديه؟ نعم. كرديات هواي يجون اكراد نفتح لهم بيوت. هو اكيد الموضوع مو عنصري، اكتشفت من وراء الموضوع؟ الموضوع ابدا مو عنصري. الموضوع وراه 2 مطربه سوريه، هي مو مطربه. نقول شلون مؤديه ولا مؤديه، سعلوه. سعلوه يعني. وتشتغل بشغلات دنيئه جدا وعندها نفوذ. والثانيه يعني ما اريد اقول انه هي بقد ماما الله يرحمها، لان ماما عندي فشي مقدس تروح دول ماما. الثانيه بقد امي تكبرني بالعمر تقريبا 25 سنه. فنانه يعني؟ لا مو فنانه، ما عندها صوت. بس مطربه يعني تغني مسوي نفسها. منو هي؟ وتريد بكل طريقه ان تطش وتسوي وهاي ما تقدر يعني. الناس ما تحبها تنفخ شلون عرفتي؟ لان هم الناس يقولوا لي ايش بيها شو كانت يعني ثقيله هاي الفتره شو مخبله نفسها تصير يعني مثل المجنونه تتصرف تصرفات مال 10 سنوات 9 سنين. منو هي هاي؟ مثل ليش اكبر راسها واذكر اسمها وهي اساسا مو فنانه؟ زين صار بينكم تاتش يعني فيس تو فيس؟ اتصلت علي قبل ما يجوني قالت اطلعي من اربيل احسن لك. قلت لها ليش بصفتك شنو انت؟ مو حرام عليك انت بقد والدتي، انت عندك بنات ما تخافين عليهم؟ قطع الاعناق ولا قطع الارزاق الامام علي عليه السلام يعني. فكانت تقول سكتي اربيل ما تشرب بيك، اطلعي من اربيل يلا ودير بالك توصلين ما تعرفين من وراي بظهري. قلت لها اربيل بيها قانون. كان يسويها بضحك شريره. طلعي احسن لك اربيل ما تشرب بيك ولو تعرفين انا ايش قد اكرهك. قلت لها شنو انت؟ انت شنو؟ قلت لها ما تعرفين رب العالمين؟ ما تعرفين الاخره شنو؟ ما تعرفين قطع رزق؟
ما تعرفين انا صاحبه اطفال، انا عيشتي على صوتي، انت هذا الله ما تعرفين انت شنو قلت لها؟ تيسير مو هاي ناس تعرف انت كنتي مسافره الاربيل حتى تجمعين فلوس عمليه بنتك. رحت الاربيل سوينا العمليه الاولى انا وابوها. ايش بيها بنتك اول شيء؟ انضربت عين صارت بس بظفرها صارت هيك حبه. فالطفله كلش جميله مثل الملاك. بنتك صغيره. اي كلش جميله. نعم. انا احب الاطفال بصراحه. بس ما اقدر اجيب اطفال هوايه لان العمليات القيصريه نعم. كل 3 سنين. فانت رحتي تشتغلين حتى تعالجين بنتك. قلت لها انا جاي اعالج بنتي، اسوي لها العمليه الثانيه. وقامت ما تشوف، ان شاء الله حبوه بنتي ما تفوت لك. حسبي الله ونعم الوكيل عليك، يا شريره يا ساحره. عجوز الشمطاء، انت بقدك هسه يروح للعمره يصلي، مو ينفخ ويسوي ومضبر 3 اشهر هيك بالشو اسمه، مضبر ومخلين المغذيات ولا. والله العظيم شفتها بدون مكياج قلت لها انت منو هاي؟ والله العظيم عبالي ذني البنغاليات السود ذني يخوفون. يعني ما هاي الا بخيش يلعب دور. طبعا الله يهدي النفوس ايا كانت، وان شاء الله يعني بس هاي تصالحون بيوم مخبلين كل اعتقد. انا ما اعرفها منو تحكين عليها ما اقول لك ما كبر راسها، هي مو فنانه ما تابعه للفن. زين ننتقل لحلقه النار الثانيه. قبل كم سنه انعزمتي بعيد ميلاد. خل اكمل لك. اي وودوني واخذوني بساحه بثنتين. يشخص علي واحد بيهم. يشخص علي بالسلاح. كان يقول له سيدة راح نفذ عليها بالكردي. قال له لا هاي تنقتل هنا وهاي فنان معروف وما ادري شلون. يعني يخطفوك قوراني بيجا يعني قوراني بيجا بالكردي بالعربي يعني فنانه. وين اخذوك؟ ورا السيطره. اخذوا الاقامه مالتي والمستمسكات، جنطي، موبايلاتي، فلوسي. وشلون رجعتي؟ باقوا فلوسي، تدري حتى فلوسي كانت بالمجر. وشلون رجعتي؟ شلون رجعتي؟ تدري نص فلوسي مبيوقه. لين انا كنت ماخذه حتى فلوس وياي من بغداد. نعم. نص فساتيني مبيوقه. كنت يوميا من ارجع احس غراضي منفوشه. ملعوب بيها. هي ساكنه وياي بنفس الاوتيل. الله ينتقم منك يا رب وتطلع بيك لين كما تدين تدان. كل شيء دين حتى دمع العين. زين شلون رجعتي لبغداد؟ قال له لا، قال له شمرها ورا الاسلاك 18 كلب ياكلوها كلاب وما يظل بجثتها شيء يعني. ماكو يعني تصير مجهوله شو اسمه. لحد اللي انا دا اعالج بيها. ليش؟ لين صعدت على الاسلاك وظافري تكسرت واللحم قامت تنبني ايدي. معقوله اكو فنانه وهيك تتعرض لهيك بهذله يعني؟ وين قاعدين احنا؟ ليش بس اني؟ ها؟ اصعد على الاسلاك على مود كلاب ما تاكلني؟ ليش تيسير؟ ليش؟ انا مصدوم. والساعة 2 بالليل و24 رجال على ورا. قلت له ما عندكم مروه، قلت له اعطوني هدومي جيبوا لي سياره قال توصلني. ايش قد فنانين راحوا ذيك ساريه سواسي يقدرون يشم هيك يتنفسون نفس قدامها وهي سوريه. فلان غيرها مطربين حتى مطربين متفقين علي، القاعات دافعين فلوس علي. بعدها وين رحتي؟ صعدت على الاسلاك لين الكلاب ارادت تاكلني. ما اقول لك اني لين فقيره ما مأذيه بشر. زين الله دائما منجيني. تدري كم عمليه اغتيالات تصير عندي وخطف وقتل؟ تدري اكو ناس قوه تعي يا باني هذا لبسي هذا ستايلي. بس غير سوالف ما عندي. لو عندي غير سوالف كان هسه انا املك اكبر بيت بالكراده اني اقول شهاده حق. اني اعرف تيسير من زمان. يا جماعه انتم ظالمين. هاي الانسانه هوايه دمروني. تيسير اكثر انسانه نظيفه بالدنيا. اللبس الهاي يعني احنا ما اعرف ليش وقت يظل احنا صدر المراه وافخاذها تستفزنا وتخليكم تفقدون وعيكم. هاي انسانه وام وعندها عائله وعندها اطفال. انتم بتنمركم بدها تقتلوها يوم بعد يوم. تيسير لا تبكين صدق ما حد يستاهل دموعك. انت انسانه نقيه. يشخص علي عايشوك بحب. يشخص علي يرد يعني يريد ينفذ. قال له سيدي راح انفذ اني. قال له لا مو هاي فنان معروف قراني بيجا ويصير علينا شو اسمه. ليش؟ زين نخوه انتم كرجال ما تحركت عندكم واحد بيكم. نعم ما تحركت بي النخوه كلها على مود مصيدكم المالات هاي العجوز الشمطاء. لو تموتين ما تطشين يا عجوز يا مريضه يا مضبره تنفخين بهذا وتنفخين بهذا. مضبره ما تستحين. بنتك بقدي. زين هسه المفروض تروحين للعمره انت المفروض مزوجه بناتك واحفادهم ومزوجتهم. العجوز الشمطاء
انت حتى صوت ما عندك، حتى منطق، حتى شو اسمه، يا مجرمه الله ينتقم منك ان شاء الله ويشوف بيك يوم، وان شاء الله كاك مسعود البارزاني ياخذ حقي. وبالمناسبه خاف عندك سند بالقعدات الخاصه اللي اسويها ببيتك والتنازلات اللي تعطيها يا عجوز. زين ترى عليش القاء القبض سويته ببغداد واربع ارهاب ودولتنا قويه. رفعتي دعوه انت؟ خاف عبالك، رفعت اول ثاني يوم رجعت خزيتها، قالوا بسيطه بس خلط ببغداد. زين شنو اول حرف باسمها؟ ها؟ اول حرف باسمها؟ ما كبر راسها لان هي مو فنانه دخيله.